عمرك سمعتي حد بيقول انا اكتر حد بيتعبني في حياتي هو نفسي؟ ايه غريب ان احيانا اغلب اذى بنتعرض له مش بيكون من الناس ولا من الظروف ولا حتى من المشاكل، لكن من تصرفات بنعملها كل يوم واحنا فاكرين ان هي عادية. ممكن تكوني بتجلدي نفسك بكلام قاسي، وممكن تكوني بتحملي نفسك فوق طاقتها، وممكن تكوني بتعيشي طول الوقت بتحاولي ترضي الناس وتنسي نفسك. والمشكلة ان كل ده بيحصل من غير ما تحسي اصلا انك بتأذي نفسك. في الحلقة دي هنتكلم عن اشهر الطرق اللي ممكن الانسان يأذي بيها نفسه نفسيا من غير ما ينتبه، وازاي يوقف ده قبل ما يتحول لتعب نفس حقيقي. طب يا دكتور، ازاي اعرف اني بأذي نفسي نفسيا؟ الأذى النفسي مش لازم يكون حاجة كبيرة أو واضحة، أحيانا بيكون عبارة عن عادات صغيرة متكررة. كل مرة تقولي أنا فاشلة، أنا مش كفاية، أكيد المشكلة فيا. انتي هنا بتضيفي نقطة جديدة في كوباية مليانة أصلا ضغوط، ومع الوقت ثقتك في نفسك بتقل وطاقتك بتخلص وتحسي إنك عايشة في حرب مستمرة مع نفسك. طب يا دكتور، هل جلد الذات يعتبر نوع من إيذاء النفس؟ أكيد. في ناس لو صاحبتهم غلطت يقعدوا يواسوها ويشجعوها، لكن لو هما يغلطوا يتحولوا لقاضي ومحكمة وحكم بإعدام في نفس اللحظة. يسامحوا كل الناس إلا نفسهم، ويفهموا ظروف الناس إلا ظروفهم، ويفضلوا يعاقبوا نفسهم على أخطاء حصلت من سنين. ايه حقيقة ان التعلم من الخطأ شيء صحي، لكن معاقبة نفسك ليه أبد مش نضج، ده استنزاف. طب يا دكتور، المقارنة المستمرة بالناس بتأذينا؟ دي واحدة من أخطر حاجات فعلا، لأنك بتقارني كواليس حياتك بأفضل لحظات حد تاني. تشوفي حد ناجح فتقولي أنا متأخرة، تشوفي حد اتجوز فتقولي أنا ناقصني حاجة، تشوفي حد عنده فلوس كتير فتقولي أنا فشلت، في حين انك اصلا مش عارفة قصته كاملة. المقارنة المستمرة بتسرق منك متعة الرحلة وبتخليكي طول الوقت حاسة انك اقل مهما عملتي. طب يا دكتور، هل ارضاء الناس على حساب نفسي يعتبر اذى؟ ايوه طبعا. لما تقولي ايوه وانت من جواكي عايزة تقولي لا، لما تستحملي فوق طاقتك عشان محدش يزعل، لما تفضلي تهتمي بالجميع وتنسي احتياجاتك، مع الوقت هتحسي بإرهاق وخنقة وغضب كمان، لأن إنسان محتاج يساعد الكل، لكن برضه محتاج يحط حدود تحميه. طب يا دكتور، هو تجاهل مشاعري بيضرني؟ يوه كتير. في ناس أول ما تزعل تقول مش مهم عادي أنا كبرت الموضوع، لكن المشاعر اللي بنتجاهلها مش بتختفي، هي بس بتستخبى شوية، وبعد كده بتظهر في صورة قلق أو عصبية أو حزن أو حتى أعراض جسدية. عشان كده مهم تسمحي لنفسك تحسي وتعبري بدل ما تفضلي تهربي من اللي جواكي. طب يا دكتور، هو الضغط المستمر على نفسي ممكن يكون أذى؟ خلي بالك في فرق بين الطموح والاستنزاف. انك تسعي وتتطوري ده شيء جميل، لكن انك تفضلي طول الوقت تحت ضغط، لازم انجح اكتر، لازم اشتغل اكتر، لازم اكون افضل من الكل، فانتي هنا بتحولي حياتك سباق بدون خط نهاية، ومع الوقت جسمك ونفسيتك بيدفعوا الثمن. طب يا دكتور، اعمل ايه لو اكتشفت فعلا اني باذي نفسي؟ ابدأي ب3 خطوات بسيطة. اول حاجة راقبي كلامك مع نفسك، اسألي نفسك هل انا بكلم نفسي بالطريقة دي لو كنت بكلم شخص بحبه؟ تاني حاجة اسمحي لنفسك بالغلط، انتي انسانة ومفيش انسان بيتعلم من غير اخطاء. تالت حاجة اهتمي بنفسك بنفس القدر اللي بتهتمي بيه بالناس، لانك تستحق الرحمة اللي بتديها للناس. فالخلاصة مش كل اذى بيكون ظاهر، احيانا الانسان بيكون محتاج يحمي نفسه من نفسه، يحميها من النقد الزايد، من المقارنات المستمرة، من جلد الذات، من محاولة إرضاء الجميع. افتكري دايما إن الصحة النفسية مش معناها إنك تبقي قوية طول الوقت، الصحة النفسية إنك تعرفي تتعاملي مع نفسك برطف وتديها نفس الحب والتفهم اللي بتديهم للناس اللي انتي بتحبيهم. وبس كده، كان معاكم دكتورة أمل دانيال، دكتوراه في الصحة النفسية. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك واعملوا اشتراك، ولو استفدتوا منه شاركوا مع أصحابكم. سلام.